السلام عليكم، كيف حالكم الفتيات الجميلات المتتبعات الغزالات ديالي؟ تنحماق عليكم. اولا قبل كل شيء نتمنى تكونوا بخير على خير، نلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي ونال الاعجاب ديالكم. اليوم اختي جبت لكم تقريبا راه بزاف ديال الزويقات هنايا وموديلات جداد. ديما جايكم خديجة سيف بالجديد، ديما اختي الجديد. كتوحلي في الصبيعات ما كتعرفيش شنو غتصايبي لراسك الا جات عندك النقاشه. حتى انت اختي النقاشه الغزالة الفنانة ديالنا المبدعه، كتبغي تاخدي زويقات وكتحيري اين زواق غتصايبي الكليانه. دخلي اختي تفرجي في هاد la vidéo حتى الاخر، والله ما تندمي. راكم عارفين يا البنات المتتبعات الوفيات ديما جايبه لكم الجديد، والحاجة اللي صيبتها مرة ما تنعاودهاش جوج، مرة وحده تنصايبها وتنولي نعاود نقلب ونجيب الجديد. في هاد la vidéo البنات راه جايب لكم بزاف ديال الزويقات اللي عجباتكم، خليو la vidéo يكمل وديروا ليها screen، خليوها عندكم وبصحتكم وراحتكم، والله يحن فيكم وفينا جميعا يا ربي. نتمنى la vidéo ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوليش من les likes الا عجبكم la vidéo، الاراء ديالكم في les commentaires اللي قدرت عليه نجاوب عليه. وشنو اخر بغيت نقول لكم، ايوا نتمنى الاعجاب ديالكم وبارطاجيو ال live مع الاصدقاء مع الناس ديالكم اللي عجبكم المحتوى ديالي. هذا ما كان. المهم هذا واحد الصبيع خفيف ظريف زويون، خدمة رقيقه بهاد الشوكة الكحله هذه البنات اللي كتشوفوا باش خدامه، تجي هاد الشبيكه غزاله في اليدين. بالنسبة للبنات اللي تيقول لي كيفاش كدير كتصور بحال هكا، كنشد التليفون بيد وتنقش بيد صافي، تنولي تنخدم بحال هكايا. اي زواقه جاتني في بالي راه كنحطها، الحمد لله ربي ما تيخيبنيش. ولا كانت ال cliente جبدات ليا شي رشيمه من التليفون راه كنصايب ليها فوتوكوبي ديال ديك الرشيمه، الحمد لله حتى ما عمرنا تحشمنا مع شي cliente، داكشي اللي كتجبد ليا ولا تقول لي هو اللي تيكون. ايوا هذا ما كان. المهم تفرجوا في la vidéo حتى الاخر كملوا. هذيك الزواقه الاولى، هذه الزواقه الثانية البنات غتلقاو تما كاين الفاسي الخليجي الهندي. اليوم اختي درت لكم panaché بصحتكم وراحتكم، جبت لكم زويقات مختلفين، زويقات متنوعين، زويقات غزالين بحال وجهكم المتتبعات الجميلات ديالي. ايوا نتمنى اختي ان la vidéo الاعجاب ديالكم. شفتوا انا اللي برا كنلعب بها كيف ما بغيت، كنرقق وكنغلط، نرقق ونغلط كيما بغيت. هذه السبوله، وهنايا عاوتاني غادي ندير هاد الوريقات هادو لهاد الشجيره هادي على حسب ال design اللي طلبت ليا ال cliente. ايوا هذا ما كان. نتمنى النقش ديالي يكون عجبكم، ونتمنى المحتوى ديالي تكونوا كتفيدوا من كتاخذوا منه الاستفادة وتاخذوا منه الافكار البنات. هذا هو الهدف ديالي من هذا الشيء كامل، ولهلا يخطيكم بزاف وراكم عزاز وغاليين. يلا كملوا la vidéo حتى الاخر، من الاول حتى الاخر، وهزوا الزويقات اختي بصحتكم وراحتكم. بالنسبة للبنات اللي كيتواصلوا معايا تيقول خديجة واش واخا ناخذ ال screen واش واخا ناخذ، اودي علاش تقولوا هاد الهضرة، خذوا كلشي ديالكم باختي، القناة ماشي ديالي بوحدي راه ديالكم حتى نتوما المتتبعات الجميلات. خذوا اللي عجبكم اختي، هبطوا نزل الفيديو هزوه، خذوا التصويرات ما كاين حتى مشكل. القشابه واسعة والخاطر والقلب بيض الحمد لله، ما فيناش الضغينه ما فيناش الحسد، تنبغيو الخير لكلشي، تنبغيو كلشي يربح كلشي يتعلم كلشي، وربي تعطينا حتى حنايا على قد نيته ومن حيث لا نحتسب. ايوا هذا ما كان الزينات ديالي. يلا كما قلت لكم اخليكم على خير، كملوا la vidéo حتى الاخر، راه في بزاف ديال الزويقات، كاين الفاسي كاين الهندي كاين المراكشي كاين الخليجي. اختي غير ما بغيتي تنقشي تنوضي تحني تقعدي تزوقي دوك لي ديدات دوك الرجيلات. يلا على الكبيدات بصحتكم وراحتكم، فرجه ممتعة ان شاء الله باذن الله. قطعناه، هبط لنا ال live 100 مرة. نقطعه. كاملين. بسم الله. نديرو كالا فيها اللعابات. ويلي.